فكر في واجبك كما تفكر في حقك، واعمل طلبا للإتقان لا طلبا للشهرة والجزاء، ولا تنتظر من الناس أكثر مما يحق للناس أن ينتظروه منك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقتنا النهاردة عن رواية قصيرة بعنوان The Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde، القضية الغريبة للدكتور جيكل والسيد هايد، للكاتب الاسكتلندي روبرت لويس ستيفنسون. هو يحمل الجنسية البريطانية طبعا. هو كان روائيا وقصصيا وشاعرا وكاتب لأدب الرحلات. وولد في 13 نوفمبر 1850 وتوفي في 3 ديسمبر 1894 عن عمر يناهز 44. من أشهر أعماله تريجر آيلاند، جزيرة الكنز، طبعا رواية معروفة جدا واتعملت فيلم على الأقل مرة أو مرتين مش متذكر، وترجمت هو من أكثر كتاب العالم ترجمة، يعني هو يحتل المرتبة 26 من حيث كونه أكثر كتاب العالم ترجمة. الرواية اللي هنناقشها النهاردة أيضا تم تحويلها لأعمال سينمائية، فتم تحويلها الفيلم في عام 1968 تحمل نفس الاسم، وأيضا تم تحويلها الفيلم في 2003 أيضا وتحمل نفس الاسم، إلى جانب أعمال أخرى كانت تشير إليها، يعني فلان وفلان يقابل الدكتور جيكل والسيد هايد وما إلى ذلك. ندخل في الرواية مباشرة. الرواية قصيرة، يعني تقريبا 94 صفحة، النسخة اللي أنا قريتها 94 صفحة تقريبا، وهي بتناقش أو بتطرح سؤال: هل الإنسان ذو طبيعة واحدة أم ذو طبيعتين؟ يعني هل الإنسان خير كله أم شر كله أم الاثنين مع بعض؟ فنبدأ في الرواية. أحكي لكم الأول أحداث الرواية باختصار، وبعد كده نناقش رموزها ومواضعها. ولكن هو في داخله كان بيشعر إن في جزء من الشر جواه، في جزء الخير وفي جزء طبيعة أخرى شريرة جواه، يعني عايزة ترتكب أشياء شريرة، ولكن بيحاول يعني يكبتها ويغطي عليها عن طريق السلوك الحضاري والتزامه بالقوانين وما إلى ذلك، إلى أن أصبح دكتور وبدأ يعمل تجارب علشان يفصل ما بين طبيعة الخير وطبيعة الشر اللي جواه، بحيث ينقح هذه الطبيعة الشريرة ويخلي نفسه، يجعل من نفسه طبيعة خيرة فقط. فهو بدأ يعمل في تجارب كي يصل إلى هذا الهدف، ولكن النتيجة إنه بعد ما عمل تجارب لقى إن هو تحول إلى شخص آخر، لأن جسمه صغر في الحجم، ولما بص لنفسه في المراية ولقى أن ملامحه تغيرت، أصبحت ملامح شريرة، ولكن مش ملامح قبيحة، إنما ملامح شريرة. ولأنها طبعا الروح هي نفسها اللي قبيحة، مش المهم يعني. وأعطى لنفسه اسم مستر هايد، وبقى يخرج بقى، ولقى أنه أكثر شبابا، يعني مستر هايد أكثر شبابا من دكتور جيكل. فمستر هايد بقى هذا المتحول بقى يخرج ويروح البارات ويعني يرتكب كل الشرور والموبقات اللي الدكتور جيكل يتمنى انه يعملها، انما المجتمع يعني منعه، والايمج بتاعه، الصورة اللي هو رسمها لنفسه قصاد الناس طبعا منعاه. فضل على كده فترة، انه ياخد البوشن دوت، ياخد الجرعة، يتحول الى مستر هايد، يروح المدينة يعمل كل اللي هو عايزه من شرور وآثام وموبقات، وبعد كده يرجع البيت يشرب
بوشن تانية يتحول فيرجع فيها الدكتور جيكل، الراجل اللي ايه، مش هنقول ان الدكتور جيكل الرجل الطيب فقط، لا، الرجل اللي فيه الطبيعتين. واضطر انه يعمل انه بعد ما خبط في البنت الصغيرة دي ووقعها وداس عليها، وكتب، اضطر انه يكتب شيك باسم دكتور جيكل، فاضطر بقى انه يفتح حساب بنكي باسم مستر هايد ده، واضطر ان يعمل له بيت، يعني يختار بيت بحيث ايه، يأجر بيت بحيث انه يبقى يروح لما يكون مستر هايد يروح يبات في البيت دوت، ولما يرجع لطبيعته الأصلية دكتور جيكل يروح للبيت الأصلي الأولاني بتاعه والمعمل وما إلى ذلك. فلاحظ بقى حاجة، كل ده كان ماشي بشيء طبيعي لحد ما لاحظ حاجة غريبة حصلت، دي اللي أصابته بالفزع. إنه في ذات مرة بعد ما تحول إلى مستر هايد وخرج وسهر وعمل كل اللي هو عايزه، راح للبيت بتاع الدكتور جيكل ورجع وخد البوشن عشان يرجع لدكتور جيكل، ورجع فعلا لدكتور جيكل ونام. صحي بالليل، صحي بالصبح، لقى ان هو بيبص على ايده، لقى ايده مشعره فيها شعر في ايده، لان مستر هايد ايديه في شعر، فلقى ان ايده فيها شعر واصابه الفزع، واكتشف ان هو اثناء نومه تحول الى مستر هايد، رغم انه كان اخذ الجرعه اللي ترجعه لدكتور جيكل، انما وهو نايم على ما يبدو، واللي ده اللي اكتشفه فيما بعد، ان الجرعه اصبح يعني ليها مفعول معين، فتره زمنيه معينه المفعول بيفضل ساري، واصبحت ما بتؤثرش في جسمه بالشكل الكافي، فبقى ياخد كل مره ياخد جرعه مضاعفه علشان ما يتحولش، ما يرجعش غصب عنه لمستر هايد تاني بدون ما يشعر. الى ان في ذات مره وهو قاعد في حديقه عامه، وهو قاعد كده لوحده، بيبص لايده، لقى ايده ابتدت تتغير تتحول الى شعر ينبت فيها، وتحولت الى ايد هايد، وفجاه لقى نفسه وهو قاعد تحول الى هايد، وهو بره مش في المعمل عشان ياخد اي، فبقى مرعوب ومش عارف يعمل ايه. وفي اليوم ده كتب الرسالة وبعتها لصديقه دكتور لانيون، طلب منه ان يروح المعمل ويكسر الباب وياخد الدرج اللي فيه المحاليل ويرجع بيته، وان هو قال له بقى في واحد هيجي لك في منتصف الليل اللي هو مستر هايد، اللي هو نفسه بقى، اللي هو كان في الحالة دي هو خلاص متحول لمستر هايد. والقصة بقى اللي عرفناها في الفصل التاسع اللي حصلت دي. ومن ذلك الحين حتى بعد ما تحول ورجع لدكتور جيكل تاني، أصبحت مشكلة عنده إنه بقى يتحول لمستر هايد تلقائي بدون ما يشعر، فبقت أصبحت مشكلة، وحبس نفسه على طول في المعمل، ما يقابلش حد عشان أمره ما يتفضحش، وبقى يطلب من الباتلر بتاعه مستر بول، يطلب منه إنه يروح يشتري له محاليل وسوائل وأدوية وعقاقير معينة عشان يقدر يخلطها ببعض ويعمل الخلطة اللي بتحافظ عليه كمستر جيكل. وهو كان بقى كان اترعب وخاف وقرر إنه ما يتحولش لمستر هايد تاني. ولكن وده بول كان قال الحتة دي لأترسون، قال له إنه في مرة كان جاب له بعض المحاليل من صيدلية معينة، ودكتور جيكل غضب جدا وقال له روح للصيدلي وقول له ان دي مش هي دي المحاليل اللي انا اخدتها، مش محاليل اصليه زي اللي اخدتها قبل كده. لان بقى ايه اللي حصل بقى، هو هنا بيشرح في الجواب بتاعه، بيقول ان المحاليل دي لم تعد اصليه، فلم تعد تؤتي بنفس المفعول، وعلشان كده الجرعه اللي بياخدها ما بتستمرش معاه بنفس الفترة، بتخلص بسرعة، وبيتحول بعدها تلقائي إلى مستر هايد. فهو كان قرر بينه وبين نفسه إنه ما يتحولش تاني وما ياخدش، إنما لقى إن الجرعة اللي هي بتحافظ عليه كدكتور جيكل، الجرعة خلاص ما بقاش قادر يعملها تاني، لأن العوامل والمواد والسوائل الأساسية اللي معتمد عليها مش موجودة في السوق في الصيدليات.
فما بقاش عارف يعمل ايه، وبقى حابس نفسه في المعمل. وهي دي الفترة بقى اللي الباتلر والخادم والخدم كلهم ابتدوا يلاحظوا عليه ان هو بيتصرف تصرفات غريبة، ولما بيتكلم حتى بصوت غريب مش صوت كل شيء يعني ارتابوا فيه. وهنا بقى نقدر نربط الأحداث ببعضها. هنا الليلة لما مستر بول راح لمستر أترسون المحامي وطلب منه انه يجي يشوف في ايه، في امر غريب عجيب بيحصل. والقصة بتنتهي على كده القصة كلها خلاص عرفناها، ان الدكتور جيكل مات ومستر هايد انتحر. وطبعا مش هما نفس الشخص، بس لما كان مستر هايد متغلب عليه انتحر. فالقصة انتهت هنا، ونشوف بقى القصة يعني ايه مواضيعها وايه رموزها. قبل ما انهي الحلقة يعني ارجع للموضوع الاولاني اللي انا اتكلمت فيه، اللي هو ان الرواية بتناقش ازدواجية الطبيعة البشرية. وافكر حضراتكم بالحلقة اللي اتكلمت فيها عن رواية Lord of the Flies لويليام جولدينج، وقلت ان في الرواية ويليام جولدينج بيقول ان الانسان بطبيعته شرير، بطبيعته وايلد، وانه لولا القوانين المدنية لكان الانسان تحول الى همجي. وبيقول ان الانسان بطبيعته همجي. انما انهي الحلقة زي ما نهيت حلقة Lord of the Flies، وقلت ان في مثل او حكمة للنيتيف امريكان بتقول ان في داخل كل انسان يوجد ذئبان، ذئب للخير وذئب للشر، والذئب الذي سينتصر هو الذئب الذي تطعمه انت. وقلت برضو ان ده يعيدنا الى الدين الاسلامي. نجد ان ربنا بيقول في القرآن وهديناه الناجدين، اي السبيلين، سبيل الخير وسبيل الشر، وان الانسان في استطاعته ان يسير في اي من هذين الطريقين. ويعني مصداقا للآية الكريمة ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.